جاني شباب هذا. توزوزت له. Aouja Tofa de régler comme vos problèmes de couple, du coup comme d'hab, qui dit à Tofa dit réponse aux questions. Donc vous envoyez ici les questions تاعكم et vous aurez la réponse تاع راجل. بالك تكون عندكم هلا كي شابه. الناس في النهار يكونوا متشكشكين وفي الليل كي يخرجوا يسقموا. انا لا لا، انا في النهار سقمت روحي، كاع انا خارجين في الليل، راني خارجه هكا كيما كنتو تشوفوا فيا sans maquillage، خليت غير عينيا، مسحت كلش. ها بعد القريب جا المكرفصه تاع la soutenance والجين، راني خارجه هكا. المهم on s'amuse، c'est le plus important. قالت لك هذه حبيه حبت تكون وحدها وعنده غير la maman، ما حبش يخليها. واش تكونسييها؟ كونسييها تسكني مع يماه. علاش؟ واش فيها؟ كيف تخلي له يماه؟ حطي راكي بلاصتك. كيفاه؟ تحبوه؟ حبك انت، قالت لك جلام عليك. الله يطول عمرك. قال لك شحال توزن عاطف؟ بزاف يا مولاي. بزاف. 100. يفوت القنطار هذه sûr. 100. 100 هوني. قالت لك هذه قول لي كيفاش نعرف بلي يحبني وماشي forcément يخطبني، تما باش تعرف برك بلي يحبها. كيفاش تعرف؟ دوك نقول لك انا كيفاش تعرف. تقصي. عاطفك من نيتك مشي تفوت بها. Il est sérieux. عاطف how old are you؟ 36. صح يا الله، خبطني بوحده ما كنتش نستحمل، ما فهمتش انا بالك. 36 وسيم راهو في le صار كيفاش يقولوا l'apogée تاع العمر. الله الله. لا.